بكل مسؤولية ووعي كبيرين ينتظر مواطن تيزي وزو موعد 7 سبتمبر لإدلاء بأصواتهم، متطلعين إلى مواصلة مسار التنمية وتجسيد مختلف المشاريع. نحوج العفاد ما ناخذ من ديزونكاجمون تفندكس هنا ديني ندير كاز هنا نفرح يس نبغى هذه للفوت ساكنه تخات مورثنا ان شاء الله بوغ لو سيت ان شاء الله ان نختار وين يلهان ارقازا يطفن تمورثاك ان شاء الله هذه قربي هذه عندي الفوت كاس حول هنا في اللون ان شاء الله الفوت كلاخ يبو باسي لاكسيون زايد لان بنوث لابوت لا تنجلي لابوت ان اردت ان تقود تختار من يمثلك فلابد ان تقوم بالانتخابات. فنطلب من الشباب او نرجو من الشباب ان يشارك في هذه العمليه ويشارك في الانتخابات ويختار الرئيس الذي يريد. مداشر تيزي وزو كمدينتها الكل واع بضروره المشاركه القويه في رئاسيه المقبله، ايمانا منهم ان جزائر الغد لا تتاتى الا بما يفصل به الصندوق. Les élections, on connaît la mère et de Nara Kanaka, l'essentiel à satisfaire les villageois, satisfaire les Aïfèd. يتعيشين يتدار تاكينا يتعيشين الجزائر سماثا كل زيليكسيون يقدي الحون هات وين راهي الدين عطي دي صقم ذاك انسان الا واش يدي يخدم الا شطوح الاخصاص ونكوني لو دوفوار ولا انا ستادير نسارتي في لاسن الفوتاكي ستان دوفوار نكوني نخدم الدوفوار كونفينابلمون ند انا نخدم الواجب انا فوتي من كنا مدن تاكيت مورثنا وبرجي نكون سد نسالي سي فراني نقنا عقليثت باللي كلاقت الواجب هذي ليت ذين لقن و ثمرت مره الجزائر تحوجت فراني نقي لا بعد سورتو تيزي وزو بين الحق والالتزام يكون للمواطن القرار السيد لاختيار افضل برنامج لافضل مترشح.